الحولا يا فنسيني شغلت الشيلة. يا عمري اللي ما تحمل انت اللي تبكي على طول. لا ما بتيت ها حزن صح؟ ها نزلت حاجه بسيطه. خليك رجال والرجال وش خليك شرس؟ رجال انشرس رجال قلبك قوي ما كل شيء حاجه تكسر كل حاجه. سعد يقول هالكلام. سعد والله صدق سعد والله شو قول له الله حق البارح انا بكيت عند سلطان. لا بس ورا سلطان. ها بس من ورا سلطان ما في. ايوه نتكلم على الوقفه. لا طاح الرجال ما يطيح الرجال. قول سالفه وش سالفه قليل الرابع. انا قلت انا ما اعبر على علاش زندك. لا انا شوف والله العظيم انا طبيعتي مين اذا شفت العالم كلهم مثلا عزيمهم قويه قدام ذا انا كسر كذا صدم مثل ما تخاف. ولا شفت العالم منكسرين كلهم والله اني يجيني قوه صح من الله. انا بلاقي اذا شفت حد قدامي يبكي والله اني ما ادقها سلف. اذا شفتك تبكي قدامي نزلت دموعك خلاص حتى لو ما في حزن بكيت معك وان ضحكت انت ضحكت. انا من مستحي من الناس ضحكت والله. انا راهن على الشيله يا ابو حافي اي واحدة انها تضرب القوة الخارقة. الحمد لله. شو تقول؟ بس انها حزنتنا والله حزنتنا. يا عمر. ايوه. ما ادري ان شاء الله شغلنا لك. لا والله بالعكس اني ايش حزن على بالله شغله و اقول اعطيني ورور ولا شيء فك. ما يشغلون. خلنا نطلع من الموت. ما يشغلون. لا اسمع اسمع. لا صدق يا ربع. يا ربع. عزوز. ترى امحق من اللي يبكي اللي يقرح. هذا يقرا طبعا شلتي انتم برقين شغلوها في حياكم مره واحده ولا شغلوها امسحوها والله انا كلمتهم قبل والله يمكن امسحوها صدق يا ربع ايش كان شلتي عندكم حقت الفرقه شغلوها صدق والله ما اشتغلت اللي في حياكم لكن كان عندكم قول شغله شلت عبد الله الدفين عاد ما فيش شغله شلت عبد الله الدفين يلا ما فيش تعال قول يا محمود شلت عبد الله الدفين كان